السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله رب العالمين حنحكي عن موضوع مهم جدا إلنا كفيزيوثيرابيست. لما بنحكي على موضوع الثيرابيوتيك ألتراساوند حنحكي عن جزئين مهمين. حنحكي في معلومات تتعلق بالجهاز وشو طبيعة هذه الموجات وكيف طبيعتها وكيف الأكشن تبع الجهاز، بالإضافة للجزء الآخر عملية الابليكيشن of therapeutic ultrasound. زي ما بنعرف إنه therapeutic ultrasound ممكن يكون طبعا في منها نوع بينتج هيت أو بيصدر هيت المريض لما إحنا بنعالجه فيه بيعطيله هيت، وفي نوع تاني ما بيعطي الهيت. من خلال دراستنا الالتراساوند حنتعرف على هذه المميزات ونعرف شو اللي بيخلي الهيت تطلع وشو اللي بيخليها ما يصيرش في عندي هيت وشو انواع الثيرابيوتيك التراساوند اللي موجودة. كما هو معروف التراساوند من الادوات اللي بتستخدم بشكل كبير جدا في قسم العلاج الطبيعي، وكمان بالإضافة لكثرة استخدامها ومدى انتشار استخدامها بين أخصائيي العلاج الطبيعي، إلا إنه هي كمان تعتبر من most misunderstood and therefore misused modality، من أكثر الشغلات اللي بيكون في بعض المفاهيم الخاطئة وبعض استخدامات الغير سليمة إلها. لذلك حنلاقي إنه الألتراساوند إذا كانت مع أخصائي علاج طبيعي متمكن وبيشتغل فيها بشكل كويس جدا ممكن تجيب نتائج 90% و100%. لكن إذا كان أخصائي العلاج الطبيعي اللي بيستخدمها ما بيستخدمها بالطريقة الصحيحة، ما بيستخدمها بالفريكوانسيز اللي مطلوبة، حنلاقي إنه أثرها على المريض ضعيف جدا. Clinical Therapeutic Ultrasound في عنا الالتراساوند inaudible acoustic vibration. شو يعني؟ احنا كلنا بنعرف انه الترددات اللي احنا بنسمعها هي ما بين 20 هرتز و20 كيلو هرتز. الآن ما تحت 20 هرتز هذا بسموه انفرا ساوند، وما فوق 20 كيلو هرتز هذا احنا بنسميه ثيرابيوتيك التراساوند أو بنسميه الالتراساوند ثيرابيوتيك التراساوند. وما بعد 1 ميجا هرتز التردد، الآن لما بنحكي على التردد إذا كان زاد التردد عن 1 ميجا هرتز حنبدأ نخش في الإيميجينج التراساوند، الالتراساوند التشخيصية مش الالتراساوند العلاجية. لو جينا نطلع على الالتراساوند ديفايس، من ايش بتتكون الالتراساوند ديفايس؟ طبعا في عندي الجنريتور which is the largest part of ultrasound device. It is a high frequency electrical generator linked through an oscillator circuit and transformer connected via cable to the head. يعني في عنا الجنريتور اللي موجود في داخل الجهاز، في عنا هذا الجنريتور متصل بمصدر كهرباء وبينتج من هذا الجهاز الالتراساوند اللي احنا بنستقبلها، او خلينا نقول اللي احنا بتكون جزء من الجهاز الالتراساوند هيد اللي مرتبطة بينها وبين الجنريتور من خلال الكيبل. بالنسبة للالتراساوند هيد احنا قلنا انه الترددات اللي احنا بنستخدمها هي ما بين 0.75% ميجا هرتز إلى 3 ميجا هرتز. هذه الترددات العلاجية اللي احنا بنستخدمها في مجال العلاج الطبيعي. عدنا حنشوف ايش الفرق ما بين 1 ميجا هرتز وال3 ميجا هرتز. هاي رسم توضيحي بيوضح شو هو الالتراساوند بشكل عام.
هاي في عندي الباور سبلاي، هاي في عندي التيار اللي موجود، هذا هو الجنريتور، وبيرتبط من خلال الالتراساوند هيد اللي موجود عندي هان، اللي فيه مجموعة من المكونات اللي حنشوفها لاحقا. كريستالز اللي هي الجزء الثاني. إذا قلنا الالتراساوند بيتكون من الجنريتور واحد، نمرة 2 بيتكون من الكريستالز اللي بتكون موجودة في الالتراساوند هيد. الكريستالز هذه لو جينا نطلع عليها حنلاقيها الثيكنس تبعها من 2 ل 3 ملم، مادة مصنعة من السيراميك. The crystals used today are ceramic. أغلب الكريستالز اللي موجود اليوم هي مصنوعة من السيراميك، لأنه عمرها أطول وفاعليتها أفضل. كريستالز اللي موجودة في الترانسديوسر أو الالتراساوند هيد convert electrical energy ل acoustic energy، بتحول لي الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية، When an alternating electrical current is passed through the crystal, it expands and contracts, creating the referred as piezoelectric effect. طبعا بتم عملية تحويل الطاقة الكهربائية إلى طاقة صوتية من خلال عملية بسموها البيزو إلكتريك إفكت. شو هو البيزو إلكتريك إفكت؟ البيزو إلكتريك إفكت عبارة عن pressure applied to the piezoelectric material اللي هي عبارة عن الكريستالز. هذه البيزو إلكتريكال ماتيريال اللي هي موجودة عبارة عن الكريستالز will generate a voltage. لو جينا اطلعنا الصورة هذه عبارة عن الكريستالز. الكهرباء لما بتمشي فيها بيبدأ عملية تجاذب وتباعد للجزيئات، فبصير عملية الضغط للكريستالز. The expansion and contraction عملية التمدد والانضغاط للكريستالز اللي موجودة هذه create a vibration at the frequency of electrical oscillation received from the generator. The vibration of a crystal causes the sound head to vibrate and result in a mechanical production of high frequency. نتيجة هذه العملية، عملية الانقباض والتمدد، بتولد نوع من الاهتزازات. هذه الاهتزازات عبارة عن موجات صوتية بتم نقلها من خلال الجسم، من خلال الميديا اللي بتكون موجودة على الجسم، وبتنتقل الالتراساوند ويفز هذه إلى داخل الجسم في عملية العلاج. يعني هاي الصورة هذه بتوضح كيف ممكن إنه إحنا بنمرر تيار كهربائي من الباور إنرجي لخلال الكريستالز اللي موجودة، وعملية الانضغاط والانبساط، أو خلينا الانضغاط والانبساط الكونتراكشن اللي بتكون في الكريستالز هذه هي اللي بينتج عنها عملية الفايبريشن اللي بتولد منها الالتراساوند ويفز. الآن لما بنحكي على بيزو إلكتريك، في عندي نوعين من البيزو إلكتريك. في عندي دايركت بيزو إلكتريك إفكت، وفي شغلة بتسموها ريفيرس أو كونفيرس بيزو إلكتريك إفكت. الآن نيجي نطلع على الدايركت بيزو إلكتريك إفكت. الدايركت بيزو إلكتريك إفكت creation of an electrical voltage across the crystals as it is compressed or expand. الآن نتيجة عملية الانبساط والانضغاط للكريستالز بينتج عندي التيار الكهربي. الريفيرس piezoelectric effect created from alternating current running through a crystals resulting in compression or expansion. الآن بمرروا تيار كهربائي في خلال هذه الكريستالز
بتتم عملية الانضغاط والانبساط إلها، وبينتج عنها وجود الالتراساوند ويفز أو الأكوستيك إنرجي. نيجي الآن الساوند هيد أو الالتراساوند هيد. الالتراساوند هيد هذا هو موجود في داخله الكريستالز، وبينطلق منه عملية الالتراساوند بيمز. The sound head transfers acoustic energy sound waves from the crystals to the tissue where it causes the tissue to vibrate. It is a ceramic, aluminum or stainless steel plate. يعني لو جينا نطلع في الصورة اللي موجودة، هذا الكابل اللي طالع من الجنريتور من الجهاز، هذا الكابل بيمر لمنطقة اللي احنا سميناها الكريستالز، اللي هذه باللون الأحمر، هذه الكريستالز اللي مصنوعة من السيراميك أو الألمنيوم، وقلنا إنه هم بيصنعوها هذه الأيام من السيراميك لأنه أكثر فاعلية. الآن مرور التيار الكهربائي بينتج عملية انبساط وانضغاط في هذه المنطقة، في هذه البليت البيزو، من خلال البيزو إلكتريك إفكت اللي بيكون في الكريستالز. الآن هذه الحركة الموفمنتس اللي عبارة عن فايبريشن بتنتقل من خلال السطح تبع جهاز الالترا ساوند، الهيد تبع الالترا ساوند اللي بيكون موجود وين؟ على جسم المريض. بتنتقل البيمز إلى جسم المريض وبتتم عملية العلاج. الآن في عملية الانقباض والانبساط، الكونتراكشن والإكسبانشن اللي بصير في الكريستالز، السرعة تبعته من 1 إلى 3 مليون تايم لكل سكندز، 1 إلى 3 مليون مرة في الثانية الواحدة، اللي بينتج عنها الالترا ساوند بيمز. الآن هاي صورة بتوضح شو الكريستالز. الكريستالز لو فرضنا في وضعها الطبيعي بدون أي انبساط حيكون تقريبا بالشكل المستطيل هذا اللي موجود قدامنا، متعادل القطبية. لما بندخل عليه كهرب بصير في نوع من الكونتراكشن، زي ما احنا شايفين صار تقوس السطح، صار في عملية عكس للتيار الكهربي، الموجب سالب والسالب موجب، اتمددت عملية هذه الكريستالز، اتمددت الكريستالز، وهذه العملية بتتكرر أكثر من مرة. بهيك بتم إنتاج الألتراساوند بيمز. يعني ملخص الكلام إنه في السابق كانت الألتراساوند هيد تناسب الجنريتور، وما بنفع تبديل ما بين ألتراساوند هيد وجنريتور آخر، لكن اليوم ممكن يكون في بعض الشغلات اللي تزبط ما بين الألتراساوند هيد، لأنه بتستخدم نفس المواد، في صناعة الألتراساوند. الأبليكيتور هو عبارة عن الألتراساوند هيد وما يحتويه وما يتم وضعه على المريض، which is the housing for the crystals. إذا الألتراساوند الأبليكيتور بيحتوي على الكريستالز، بيحتوي على الساوند هيد اللي موجود في المقدمة، وتجاوزا احنا بنقول عنه ultrasound head. The sound head must be in constant motion during treatment. وهذا طبعا حنجيله في عملية الابليكيشن of ultrasound، انه احنا في اثناء استخدامنا للالتراساوند ما بنفع نخلي الالتراساوند هيد ثابت، لا لازم نحركه بشكل مستمر على شكل دوائر، او ممكن في طريقة اخرى حنحكي عنها في عملية الابليكيشن. It should allow the clinician to keep the wrist and hand
in a neutral position to avoid repetitive injury, especially since clinicians often give several ultrasound treatment. وهذه نصائح لأخصائيين العلاج الطبيعي إنه يستخدموا الألتراساوند بالطريقة الصحيحة عشان ما يصير عندهم مضاعفات من استخدام الألتراساوند هيد، لأنه هو بيشتغل أكثر من مرة في اليوم وبيشتغل لأكثر من مريض، فعملية الريبيتيشن ممكن تعمل له مشاكل من ضمنها التندينايتس اللي بتكون موجودة في الريست. الابليكيتور بشكل عام made of hard insulated plastic cover البلاستيك الخارجي اللي احنا بنشوفه، وبيكون التصميم تبعه بشكل مريح بحيث انه الاخصائي يمسكه بايده وما يسبب له الم من طول استخدام هذا الجهاز. زي ما حكينا عن الالتراساوند هيد اللي كان موجود، الكيبل، الطبقة اللي موجود فيها الهيد الالتراساوند هيد، موجود عندي السلك الكهربائي اللي بيعطي الشحنات للكريستالز اللي موجودة في الداخل هنا. في عندي البليت الساوند هيد اللي موجودة هذه عشان تعمل عملية نقل للفايبريشن للساوند هيد اللي موجود. ممكن يكون مصنوع من الألمنيوم، هذا ممكن يكون مصنوع من الستانلس ستيل، أيا كان المادة اللي بيتصنع منها هذا الجهاز. الآن نيجي نطلع على الألتراساوند فيزيكس. طبعا هذا كلام بنحكي فيه إحنا لأنه مهم إلنا كفيزيوثيرابيست. إحنا مش مجرد آلات بتستخدم هذه الأجهزة، لا، لازم نكون فاهمين شو الجهاز، شو المحتوى تبع الجهاز، وشو نوع التيارات، وشو نوع الإنرجي اللي بيطلعها هذا الجهاز. Ultrasound is a mechanical wave in which energy is passed by the vibration of the molecules of biological medium through which the wave is traveling. وهذا كله شفناه من خلال شرحنا مكونات الالتراساوند. قلنا في عنا الجنريتور وفي عنا الساوند هيد اللي بيحتوي على الكريستالز، وكيف بتم تحويل الطاقة الكهربائية اللي بتمر من خلال الكريستالز من خلال عملية بنسميناها البيزو إلكتريك إفكت إلى أكوستيك إنرجي، طاقة صوتية. The human ear can hear sound wave that vibrate 16,000 ل 20,000 times per second. الشغلات اللي أكتر من 20,000 مرة عملية الفايبريشن تبعتها إحنا ما بنقدر نسمعها، عشان هيك سموها ألترا ساوند. ثيرابيوتيك ألترا ساوند بتتراوح ما بين 750,000 ل 3 مليون، اللي قلنا عنها 75.075 ميجا هرتز إلى 3 ميجا هرتز، 0.75 ل 3 ميجا هرتز. طبعا هي عبارة عن عملية عدد الفايبريشنز اللي بتصير في 1 second. types of waves، في عنا 2 types of wave، في عنا longitudinal waves وفي عنا transverse waves. longitudinal waves molecular displacement or vibration is along the direction in which the wave travels, somewhat like stretched bungee cord. Transverse wave molecules are transverse or vibrate in a direction perpendicular to that in which the wave is traveling. الآن عملية الفايبريشنز كيف بتصير في عملية الريفراكشن، نيوترال، كومبريشن، نيوترال، ريفراكشن، زي ما احنا شايفين بالطريقة اللي موجودة قدامي. طبعا هذه عبارة عن الكريستالز اللي موجودة وكيف بتم تجاذبها، كومبريشن إلها، وكيف بصير عملية الريفراكشن، وكيف بصير عملية وجودها في النيوترال كونديشن. الآن نيجي للwave transmission frequency. In tissues of the body, ultrasound energy absorption increases as the frequency increases. Thus, less energy is transmitted
to the deeper tissue. For example, most 3 MHz ultrasound waves are absorbed superficially. كل الالتراساوند اللي 3 ميجا هرتز غالبيتها بتم امتصاصها superficially. عشان هيك احنا بنقول الدبث تبعها من 2 إلى 3 سنتي. الدبث of penetration في الجسم 2 إلى 3 سنتيمتر، عشان هيك بنسميها superficial. لكن بالنسبة للألتراساوند اللي التردد تبعها 1 ميجا هرتز، حنلاقيها عملية الامتصاص إلها deeper than 3 ميجا هرتز، أكثر عمقا، وبتتراوح ما بين 6 سنتي ممكن توصل 7 سنتي في بعض الترددات. The majority of therapeutic ultrasound devices have frequency من 75% إلى 3 ميجا هرتز. Low frequency or long wave ultrasound 45 إلى 90 كيلو هرتز has been introduced. طبعا هذه نوعيات جديدة من الالتراساوند اللي ممكن تستخدم، وهي بتستخدم للديب ماسل هيتنج، لعملية أيضا حاجة بسميها الفونوفيريسيس. الفونوفيريسيس هي عملية إدخال الدواء توبيكال ميديسين، الدواء اللي بنحط على الجلد، من خلال عملية الالتراساوند، عملية التأين اللي بتنتج عن عملية الالتراساوند. الفونوفيريسيس هذه بسموها الفونوفيريسيس، وممكن توصل عملية البنتريشن في هذه الترددات إلى 10 سنتيمتر في الجسم. Attenuation. Ultrasound transducers produce sound wave at a preset frequency. As this sound waves passes through various tissue attenuation. عملية انتقال الالتراساوند بيمز في داخل الجسم بتمر بأنواع مختلفة من التشو. عملية الامتصاص لهذه الالتراساوند ويفز أو الالتراساوند بيمز بتختلف حسب نوعية التشو. الآن حنلاقي التشوز اللي غنية بالماء حنلاقيها الانتقال فيها واختراقها من الالتراساوند بيمز بيكون بسهولة، في حين انه الفات energy is absorbed very little، بيتم امتصاصها بشكل أصعب، transmitted to deeper tissue، وبتنتقل هذه البيمز إلى أسطح أو أنسجة أعمق. الدنس تيشو اللي فيها high protein energy is absorbed well. muscle energy is absorbed in high amount. عشان هيك بنلاقي إنه العضلات بتمتص الالتراساوند بيمز أو ويفز بكميات كبيرة. peripheral nerves energy is absorbed twice the rate as muscle. بتم امتصاصها فيها مرتين أسرع من العضلات. superficial bone عملية الامتصاص is more efficiently than any other tissue. عملية الامتصاص في البون بتكون أكثر من أي نوع. عملية امتصاص البيمز. الآن في الصورة اللي أمامنا بنشوف إنه الالتراساوند waves passes through tissue a decrease in energy known as attenuation. كل ما تقل الانرجي بصير حاجة نسميها إحنا عملية الاتنيويشن. result from the absorption reflection، عملية الامتصاص وعملية الانعكاس لهذه الأشعة. في عنا مصطلح بنسميه effective radiating area اللي بسموه ERA، effective radiating area of the sound head. It is a surface area that transmit sound waves from the crystals to the tissue. وهذه عملية نقل الويفز من الالتراساوند للالتراساوند هيد للتشو. ERA is always smaller than the crystals. الإيرا هذه أقل من
الكريستالز typically نص تقريبا 0.5 لكل سنتيمتر مربع. There is no point in having a large sound head with a small radiating surface because it mechanically limits the treatment in a smaller area. ERA should match the total size of the crystals and sound head surface as closely as possible for ease of application to a various body surface in order to maintain the most effective contact. الآن الصورة اللي موجودة قدامنا بتوضح شو يعني good era وشو يعني البور era effective radiating area. It is the surface of the sound head that transmit a sound waves زي ما احنا شايفين. هاي عندي الساوند هيد وهاي الساوند ويفز اللي باللون الأزرق هذه اللي بتنتقل، وهذه طبعا بنلاقي انه كل المنطقة فيها ساوند ويفز. هنا في عنا نفس الحجم من الالترا ساوند هيد او من الساوند هيد اللي موجود، وتلاحظوا كيف الكريستالز بتنتج الالترا ساوند بيمز في فراغات كبيرة، وهذه طبعا بور افكتيف رادياتنج اريا، وهذه طبعا بتنتج انه الكريستالز اللي موجودة نوعيتها مش جيدة. The era is always smaller than the sound head. الالترا ساوند هيد بالشكل هذا الافكتيف radiated area اصغر منه قليلا. Bad crystals has dead spots. نوعية الكريستالز نوعية رديئة، حيكون في عندي مناطق ما بينتج عنها الالكتريكال او الاكوستيك انرجي اللي بتتم في عملية التحويل. Era is much smaller than era of an equal size good crystals. يعني في عندي crystals نوعية جيدة وفي عندي crystals نوعية رديئة. الآن ال effective radiating area اللي احنا شايفينها هذه للنوعية الجيدة كلها تنتج ultrasound beams بشكل متساوي، لكن في النوعية الرديئة في الكريستالز حنلاقي انه الالتراساوند هيد بتنتج في نقاط معينة، نقاط اخرى ما بينتج فيها الالتراساوند بيمز. عشان هيك تأثير الجهاز هذا في عملية العلاج مش حيكون زي تأثير العلاج في الجهاز الآخر. Beam Non-Uniformity Ratio. طبعا البي ان ار، وهذه طبعا من المصطلحات اللي احنا بدنا نشوفها لما بنيجي بنطلع على جهاز الالتراساوند. حنلاقي في حاجة بنسميها الايرا وفي حاجة بنسميها البي ان ار، والبي ان ار دايما بتبقى مكتوبة على الالتراساوند هيد. Ultrasound beams are not completely uniform. They have small peaks and valleys on them. Some points are of higher intensity than others from the sound head surface. يعني في بعض المناطق في الالتراساوند هيد فيها good intensity للبيكس او للبيمز، وفي مناطق اخرى ما فيها. الان البي ان ار ريشيو عبارة عن مؤشر indicator of the variability of intensity within an ultrasound beams. مؤشر بيعطيني قديش كثافة الالتراساوند من خلال الالتراساوند هيد اللي انا بستخدمه. BNR ratio of special peak intensity highest intensity in the beams to the special average intensity area or to the special average intensity. The average intensity across the beams, both of which are measured with underwater microphone. For example, BNR 5:1 means when the average output intensity is 1 watt لكل سنتيمتر مربع, the highest intensity of the beams is 5 watt. عشان نحكي عن البي ان ار المثالي انه لازم 1:1.
نسبة البي ان ار تكون 1:1، بحيث انه هاي في عندي التراساوند بيمز الفالي مساوية إلها. لكن لما بدي اجي اطلع في عندي بعض انواع الالتراساوند تجيني البيك بالشكل هذا، تجيني مسافة بدون اي بيمز كبيرة بالشكل هذا. اذا كانت هذه المسافة لحد يعني خلينا نقول 5 مرات طول هذه البيك، هذه تعتبر جيدة ومقبولة. لكن الالتراساوند اللي البي ان ار مثالي إلها انه يكون 2:1. هاي 2 1 بيك وفي 2 فالي 1 بيك، 2 فالي 1 بيك. طبعا الأجهزة ما في إمكانية إنه نلاقي جهاز بيعطيني 1:1 تكون البيمز أو البيكس مساوية للفالي. لا، ما في جهاز بيعطيني 1:1، لكن ممكن نلاقي جهاز يعطيني 2:1 بالشكل. كل ما كان اليونيفورم تبعتها اوتبوت منتظمة وأقرب، كل ما كان الإفكتيف أكتر. The more uniform the output and therefore the lower the chance of developing hotspots. كل ما كانت الالتراساوند أقل، الفالي أكتر والبيكس أعلى، هيصير في عندي إمكانية إنه يتجمع عندي hot spot. Hot spot an area of tissue interface that may become overheated from too much energy being concentrated in one area. هنلاقي إنه في بعض المناطق صار فيها سخون زيادة نتيجة تركز أو تركيز للألتراساوند بيمز فيها. Hot spot often result in pain. الهوت سبوت هذا المريض بيشعر بلا ساعة بيشعر فيها ألم. And they can damage tissues. ممكن تؤدي إلى ضرر في التشو. A low PNR allows the clinician to deliver ultrasound at a higher energy level without causing discomfort to the patient. يعني لو كانت نسبة البي ان ار 2:1، هذه بتعطيني نسبة علاج جيدة وممتازة جدا، وما بيكون في فرصة انه يكون في عندي هوت سبوت. لكن اذا كانت عندي 7 و8:1، ففي هذول الأجهزة حتكون نسبة الهوت سبوتس إنها تتطور بشكل أكبر. البي ان ار اللي متوافر اليوم في السوق وموجود تقريبا ما بين 5:1 و2:1، وبده يدير باله الواحد من البي ان ار عند اختيار جهاز الالتراساوند. الآن الصورة اللي موجودة بتوضح بي ان ار اللي موجود في الصورة A 2:1. لاحظوا كيف أشكال الألتراساوند بيمز وكيف عملية امتصاصها بشكل متساوي، وما في فرصة إنه يصير في عندي هوت سبوتس. لكن البي ان ار اللي موجودة عندي هان 6:1 في الصورة B. لاحظوا كيف الالتراساوند بيمز مش منتظمة وفي فاليز بشكل كبير جدا طويلة، أدت فرصة إنه تتركز الموجات بشكل أكثر لمنطقة معينة، وهذه هي الموجات اللي بتتركز بتعمل لي الهوت سبوتس واللي ممكن تعمل البين. الآن في عنا مصطلح بسموه بام بي ان ار. بام بي ان ار هو عبارة عن بيك اريا اوف ماكسيمم بي ان ار. الماكسيمم اريا وهذا المفهوم اللي احنا بنطلع له، حنلاقي انه في بعض الالتراساوند هيدز الماكسيمم بي ان ار represent size of peak intensity. البيك intensity اللي موجود في A عندي small بيك، وهذا بتعطيني هوت سبوت في نقطة محددة.
لكن إذا كان اللارج BNR large hotspot وحيكون تأثيرها ملموس أكتر. يعني إذا كانت BNR 2:1 هذه مش حيحس فيها المريض لو صار في عندي أنا هوت سبوت. لكن لو كانت 7:1 BNR حيكون في عندي البيك اريا وماكسيمم BNR متركزة على منطقة اريا أكبر، وحيكون في عندي large hot spot وحتكون أثرها more painful.